السلق المحشي وصفة معروفة لذيذة، أنا بحبها كتير. طلبت مني مسبقا وهلأ حبيت لبي الطلب وأقدم لكم إياها على طريقتي كيف أنا باكلها بالبيت. هلأ طبعا الحشوات مرات بتختلف حسب البلد، الطريقة بتختلف، التوابل البهارات بتختلف. هيدي كل شخص على ذوقه والأكل أذواق، وبنصحكم تجربوها لأنه كتير كتير طيبة. خليكم معنا تشوفوا هيدي الحلقة الشهية. قبل ما نبلش بهيدا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بهيدي القناة لدعمها وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل الإشعارات للفيديوهات القادمة. بداية عندي رز مصري منقوع ربع ساعة ومغسول، بدي أوضعه بوعاء لا أعمل هيدي الحشوة الطيبة. عندي البهار الحلو اللي هو مكون واحد بهار حلو، وعندي الفلفل الأسود، وأيضا بتضيف اللحم المفروم. اللحم هون لحم عجل وقليل الدهن جدا، يعني ما في دهن. رح أضيف فوقه الملح طبعا. هيدا اللحم مفروم على الخشن مش ناعم. وهلا بدي ارجع اضيف زيت الزيتون لاعطيها رطوبه ونكهه من الداخل. هلا في ناس بتحب تضيف السمنه او الزبده الدايبه، يعني هيدا شي حسب رغبتكم. وعندي هون مرق لحم، عم ضيف مرق لحم مشاهدين الاعزاء كمان لاعطيها زياده نكهه وزياده طعمه. وبدي اخلط هيدي المكونات بشكل جيد لتمتزج عندي وتصير حشوتنا جاهزه. طبعا تختلف الحشوات عن بعضها، هيدي الحشوة اللي أنا بعتمدها. عندي هون السلق مغسل ومنظف. هلأ رح أعطيكم كذا طريقة تشوفوها. عندي هون أول شي الكعب بشيله بستعمله لمتبل السلق، هذا شي بيرجع لإلي. عندي بدي أقص لنقول هيدي اللي شلتها هلأ بدي أعملها ورقة وحدة، وفي أعملهم وراء صغيرة. إذا بدي أعملهم وراء صغيرة بشيل الضلع الموجود بالمنتصف مثل ما عم تشوفوا. هلا صاروا عندي ورقة صغيرة في لفهم حسب رغبتي. اما اذا عندي ورقة صغيرة، هلا كان عندنا ورقة كبيرة، عندي ورقة صغيرة بشيل الضلع وهيدي في استعملها ولفها. ولكن في طريقة هون بدي شيل قسم من الضلع شوي بس مشان بعدين تلف عندي الورقة وما يطلع هيدا الضلع بالاكل انا وعم باكل السلق. هلا بدي حطهم تقريبا شي 20 ثانية بالماء المغلية وشيلهم، بس شي 20 ثانية مشاهدينا مش أكتر، 20 25 ثانية مشان هيدا بيطرى دغري. طبعا منشيلهم بعد 20 ثانية وبنحطهم على كذا فوج وبنحطهم بالماء البارد، هيدي شغلة منيحة. وبنرجع بنصفيهم ليكونوا جاهزين عندي للحشي. عنا وصفات الكوسة قبل ما رح احط لكم الرابط اسفل الفيديو. عنا وصفات الملفوف او الكرنب المحشي كمان اسفل الفيديو. عنا ايضا وصفة قديمة لورق العنب بالزيت مش باللحمة كمان اسفل الفيديو، رح احط لكم اياهم اذا بتحبوا تدخلوا عليهم وتشوفوهم كمان كتير طيبين. هلا شوفوا عندي هيدا السلق مسلوق جاهز. بدي اوضع الحشوة بهذا الشكل ومدة، وبحاول مدة تكون نفس المستوى مشان لما نلف حبة السلق تكون عندي جالسة وشكلها جيد ومبروم وشكلها مشهي. هلا عادة نحن بس نعمل ورق عنب بنسكره عن الجوانب، بس السلق ما بحاجة لأنه السلق الورقة تبعيته بتلزق على بعضها يعني ورقيقة مش مثل ورق العنب. هلا رح فرجيكم كمان مثل ما عم تشوفوا عندي هيدي الطريقة، في كمان طريقة لفها بهيدا الشكل وابرمها بإيدي. وكل واحد وكل ست بيت أيضا عندها طريقتها باللف، ولكن حبيت فرجيكم على كذا طريقة. عندي هون كمان في أعمل حبة السلق بهيدا الشكل، أحط الحشوة بالنص وأيضا لفها مثل لنقول خلينا نقول بقجة منقلها نحن هون، بلفها على بعضها. هي بتلتصق لأنه رقيقة ومسلوقة، وبرجع ببرمها وكمان بتكون عندي جاهزة. وهيك في كمان أعمل السلق. وإذا عندي شقفة صغيرة وما بكبها ولا برميها، بحط فوقها مش تحتها، فوقها على الطرف شقفة تانية. وكمان أيضا في ارجع حط هيدي الحشوة ولفها وما بواجه أي مشكلة. وهيك ما بكب السلق الوراق الصغيرة وبستفيد منها بهيدا الشكل وما بحتار أنا وعم أقطعهم. هلا هيدي شقفة كمان في ارجع إذا أطرافها في ضبها شوي على بعضها وبيمشي الحال، تعطيني شكل حلو. عذرا للمقاطعة، بس ولكن اللي بعد ما اشترك بقناة فرايد
اللي إلها وصفات سريعة ولذيذة جدا. عملتها جديدة، هي قناتي، بتلاقوا رابطها أسفل الفيديو أو رح تبين عندكم هلأ على يسار. ادخلوا واشتركوا وشوفوا الفيديوهات اللي نزلت كتير طيبة. هلا عندي طنجرة، عندي أوراق سلق، هيدي بعد السلق نية ما بحاجة أطبخها. بحطهم بالكعب. أنا حسب رغبتي بحب ضيف البطاطا، بتطلع طيب كتير. هذا الشي بيرجع لإلكم، بتضيفوها بورق العنب ما بتضيفوها، هذا الشي بيرجع لإلكم. تعدد الوصفات وتميز. كعب السلق كمان لحطه بالأسفل بيعطي كله، هيدا بيعطي كمان نكهة للمرق. بتعرفوا الكعب عادة هو أقوى شي بالطعم للشيو، كمان بالنهاية فوايد. وهلأ بدي صف ورق السلق على الداير مثل صفة الورق العنب اللي كلكم تعرفوها. منصفهم بشكل دائري. هلأ أنا طلعوا عندي تقريبا برمي وثلاث ارباع لأنه الكمية منا كتير كبيرة. شوفوا ما أحلى أوراق السلق كيف طالعين، حلوين كتير. وهلأ رح يكونوا عندي أشهى وأطيب. طبعا هلأ حطينا الثوم، بحط الثوم لأعطي نكهة للسلق. وأيضا لحط الطماطم، هيدي الطماطم تعطي نكهة للمرق. ما لحط معجون الطماطم صراحة. لحط كمان شوية فلفل حلو اللي هو بهار الحلو، شوية فلفل أسود، ولح رش ملح. أوكي. هلا من بعد ما رش هالمكونات كمان رح ارجع اضيف شوية زيت زيتون اللي بيعطي نكهة كمان للمرق ورطوبة. هيدا الشي بيساعد الرز ما يطلع عندي كمان ناشف. هلا بدي غطيها بأي شي بتقل فيه بطنجرة، بعبيها مي فوق الصحن، بحط صحون المتوفر عندي بقدر تقل فيه. وبضيف مرق لحم. هون عم نضيف مرق لحم وليس ماء، لأنه كله بيعطي نكهة. والمي ما بخليها قليلة ليستوي السلق وتنبت حبة الرز ويكون جوسي. أحسن شي جوسي، المقصود رطب. طبعا بدي اضيف عصير الليمون، انا رح اضيف هون ليمونة كاملة. فيكن تضيفوا اكتر، اثنين مثلا اذا بتحبوا طعمة الليمون فيه قوي. الليمون نحن باللبناني بنقول له حامض. رح اضيفهم مع هيدا المرق واحطهم على النار. طيب هلا لفينا هيدا السلق، حطيناه بالطنجرة، حطينا معه البطاطا ومن الكعب سلق مشان ما تلتصق البطاطا، وهيدي حسب الرغبة. بدنا نحطه على النار من بعد ما ضفنا عليه هيدا المرق. المرق مشاهدين الأعزاء برأيي الشخصي في ناس بتقلل شوي المرق، أنا بفضل إنه المرق ياخد هيدا الكمية اللي حطيناها، وبتقعد على النار تقريبا حرارة متوسطة شي 50 دقيقة بتكون جاهزة. المرق عندي بينزل وهيك ما بتطلع ناشفة، والورقة ما بتنشف من برا. يعني الورقة إذا كانت كتير ناشفة نشفة المي بتقرقد من برا، بيطلع لونها مش حلو. نصيحتي تتبعوا هيدي الخطوة لأنه تعطيكم سلق جوسي رطب ولذيذ جدا. السلق صار عندي جاهز. رح نحطه بصحن ونضيف عليه شوية زيت زيتون لا تعطيه لمعة ونكهة، ونتذوقه طبعا. إن شاء الله يكون نال إعجابكم. شوفوا حبة هيدي السلق الرائعة فعلا. حبة السلق بتضب على بعضها، أسهل من ورق العنب، ما بحاجة تسكر عن الجوانب. عن جد رائعة ولذيذة. بسم الله. مم. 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 شو بدي أقول لكم، البهارات اللي حطيناها، شفتوا البندور اللي حطيناه عطت طعمة بالصوص. يعني الصلصة، المرق، مرق اللحم بنصحكم تحطوا مرق لحم لأنه كله هيدا بيتفاعل مع بعضه. فرق ما إنه حط فقط مي. أوكي. الأكلة مرات بدها شوي هيك صبر وشوية تفكير. وأكيد أنا بعرف إنه في ناس بتعملها طيب كتير ولذيذة وبتحط معها مرق، وأنا بحترم هيدا الشي فعلا، لأنه بحترم الأكل وبحترم اللي بيهتم كمان بالأكل. مم. أعزائنا أحبابنا المشاهدين والمتابعين واللي بعدهم ما اشتركوا بهذه القناة، بتمنى أنكم تدعموها، تشتركوا فيها. جاية وصفات جديدة
واللي بدي أقول لكم إياه. إلى اللقاء، إلى حلقة مقبلة من مطبخ الشيف أحمد.